البرنامج برعاية بنت ولد، برنامج جميل يقدم لكم برعاية داف. صامصة العزيزة، فرينة ماما. أنا وعيلتي عمرنا ما نستغناو على ماما. شحال عزيزة يا ماما. هل ترغبين بتجربة جديدة على شعرك دون هم التلف؟ دوف يقول لم لا؟ لا تخافي، غيري مظهر شعرك دون هم التلف. نعم، سيكون هناك تكسر، انزعاج، شد وسحب، وحتى لعب بالألوان، لكن يمكنك دائما البدء من جديد وإعادة المحاولة، لأن مجموعة دوف للإصلاح المكثف الجديدة تحتوي على الكيراتين النشط الذي يغذي الشعر بعمق. قولي وداعا للتلف وغيري في مظهر شعرك وحافظي على جماله. مجموعة دوف الجديدة للإصلاح المكثف، حان وقت المرح. Dimmi quando tu verrai. Dimmi quando, quando. غسالة ملابس جديدة من برانت، سعة كبيرة مع دورة لملابس الأطفال. برانت، دائما وفي أي وقت. خبر عاجل. هذا وين لحقنا الخبر. في هذا رمضان كل محلات اونو ما تزيدش في اسعار اللحوم الحمراء. مثلا الكيلو من لحم الخروف اصل جزائري يبقى بنفس السعر. في رمضان غير اونو اللي يفهمكم، اونو يحسن معيشتكم. وليدي شحال يحب يلعب البالون، كي يكمل اللعب ويجي جيعان ما يشبعو غير سباغيتي ماما. نهار فرحو قال عماتو ما الا كسكس ماما. وليدي دار حالة في عرسو وصحابو الكل يفرحوا له. ونهار زدنا فرحنا له بملاك، معلوم طمنتنا غير بسميد ماما. ملاك يا العميرة كبرت وصامت رمضان، درنا عليها سهرة وهذيك الصامصة العزيزة فرينة ماما. أنا وعيلتي عمرنا ما نستغناو على ماما. شحال عزيزة يا ماما. شوفي هادي وين حطيتها داكشي كنعيط لك ياك صح. فيفي شابه لا لا ça va شكون ماركيتي بيتك تجري واش بيك؟ راني ميته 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 بالفرحه. صارت لي واحد العفسة دوكا نقول لك حاجة extraordinaire ما تامنش عقلك. هيا قولي لي دوك شنو العفسة extraordinaire. شفت صاحبتي مريم نهار قلت لك راحت تخدم في la société جديدة هذيك l'entreprise internationale جات للجزائر. Oui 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 و déjà هذيك l'entreprise شفت كاع راهم يهضروا عليها بيبي شي دايرة حاله في الجزائر. Voilà. Eh ben انا مديت ال CV ديالي ميمي. مداتو لل directeur ديالها، وال directeur مدلي un rendez-vous نهار 2 على 8 تاع الصباح pour un entretien. مليح، لا لا مليح، بصح بيبيشا je pense راكي خدامه déjà، علاش حابة تبدلي خدمة ولا حاوزوك؟ لا لا، على بالي بلي راني خدامه. عبالك شحال يخلصوا في شهر؟ سماك ال minimum ال minimum ال minimum اللي ما يخلصش، عبالك شحال؟ ما تخلعينيش انا. 10 ملايين. شحال في شهر؟ خلعتك؟ 10 ملايين. par personne ولا كاع على ضربه؟ الواحد minimum، قلت لك ما يخلصش يدي 10 ملايين. كيفاش هذا ما تحبليش نبدل الخدمة؟ انا نبدل الخدمة، نبدل لك الطوموبيل، نبدل الطوموبيل، voilà، وراني فرحانة. مليح 10 ملايين. اللي سمعت بها عندها entretien يا دكتور، راني مستريسي، ما فهمتش شغل، راني خايف. عندها entretien في واحد الشركة internationale، كيش ندير دوك انا؟ قول لي انت ال salaire ديالك شحال؟ قريب 4 ملايين. قريب 4 ملايين، c'est grave، c'est très grave. c'est très grave، علاش؟ انت عندك complexe تاع القهر المالي، كي مرتك قالت لك راح تخلص 10 ملايين في الشهر، انت تكومبلكسيت في راسك، ما قبلتش ال salaire الجديد تاع مرتك، voilà. دكتور، القهر المالي c'est complexe touristique في مصر، c'est ça non؟ لا، هذه عقده نفسية. الشهر اللي فات جاني واحد كيما انت كيف كيف، مرته طلعت في ال grade ولا تخلص ال double، eh bien دارت عليه. كيفاش دارت عليه دكتور؟ rien de spécial، un classique، في la fin طلقاتو وهربت مع واحد اخر. ايما دكتور، شوف شوف، لا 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 لا، انا ما تطلقنيش، مش حيطلقني يا دكتور، évitez هاد المشاكل، خلينا ها ابقى لي حل. انت لازم لك خطه جهنميه. روح، راني معاك. راك سلكت، heureusement جيتني في الوقت. هاي هاي، وش بيك هبلت؟ كيفاش ناس ما قدمت انت قاعد تطبل لي بالبندير؟ بيبيشا، انا ندير sport، الطبيب قال لي لازم ندير sport صباح بكري باش تنحي stress، ولازم تضرب بندير ودير sport، stress كاع يروح، parce que هادي خبطه تنحي stress. حبس حبس حبس، الطبيب كيفاش يقول لك طبل بالبندير على 2 تاع الصباح؟ خليني نرقد، غدوه عندي entretien، تفهم ولا لا؟ لا. بيبيشا، قال لي صباح ربي دايما هكذا، و de préférence الا هاكي بلا pression، روحي ديري معايا شوية sport، هذا كتفور اسمو. شفت la chaîne تاع sport، دكتور شريط قال لازمو رمي البندير، شو طبل طبل وبعد مع الاخر ربي. انت يا هبلت على بالك. بيبيش اسمع، خليني نرقد، تعيش، خليني نرقد، غدوه نوض بكري، و déjà même انت تنوض بكري تخدم. ما تفكرنيش في الخدمة تاع 4 ملايين، جاية دارت لي stress وجاني stress بيبيشا، ندير كيما قال الطبيب. حبس حبس، هيا اطلع ترقد. هيا روحي، هاني جاي. تطلع دوكا؟ دير les mouvements ونجي. واش راك تقرا في كتاب؟ Oui. Jamais شفتك شايد كتاب وتقرا، c'est la première fois. بيبيش، هاد الكتاب ماشي كيما الاخرين، هاد الكتاب او داير حاله في الدنيا، هذا واسمو Une femme deux faces، سبحان الله. ها يا بيبيش، طفي الضو خليني نرقد، غدوه عندي entretien الصباح بكري. بيبيشا شوفي، بقاو لي 100 pages. ونطفي الضو، y a pas de problème. شحال؟ صافي الله يا ربي، بقاو لي 200 pages ونطفي الضو. يا ربي يا ربي. واش هاد الحس تاني؟ واش راك دير؟ بيبيشا ما قدرتش نرقد، راني نلعب partie لا غالب. وتلعب partie دوكا؟ يا ربي بيبيش s'il te plaît طفي ضو خليني نرقد، مازالوا لي غير 2 سوايع ونص نرقد فيهم، s'il te plaît. بيبيشا c'est bon دوك ترقدي très très bien كاع. راني نسمع في واحد الحس واللي راهو يدير الحس وما حبش يحبس، دوك نوض ليه نترتقلو راسو. سمحيلي ما كان حتى حصة، يعني ناكل في الجبس. Mais c'est pas possible، راك دير فيها بالعاني. الليل كامل ما رقدتش. ندير عفسه شابه بيبيشا، بريباريت لك un jus énergétique تقولي من المان هذايا. شوفي بيبيشا هاكي شربي هذا تحسي روحك مليحة هكذا، يرجع لك l'énergie وتروحي l'entretien ياه 10 millions par mois. صح ديك النعمة ياه يدير لي l'énergie هاكي حتولي طيري. شربي مليح لا ماشي هكذا. واش هاد ال goût هذا؟ هذا ال goût تاع 10 millions، شغل مر شوية مر. C'est les 10 millions شربي. بس نزيدو السكر. لا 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 راهو خلاص هذا des études على هذا. Maximum maximum عومي لداخل عومي. هكذاك هكذاك شتي هاكي وليتي تباني هكا تباني بتخلصي 10 ملايين تباني. حبست elle veut plus ما فهمتش حبست. يا ربي كرشي ما باش كاع واش صرا لي اليوم. Sérieux sérieux بيبيش هذا كاش كيتوجع parce que stress عندك entretien ça se comprend. صحيت توجع فيا بزاف. اي دوك تحبس déjà. شوفي خلينا مستانس هكا، راكي شويبه الله يبارك، شعرك شباب، la voix شابه وتشك منور، ان شاء الله تجيبها l'entretien هذا. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله بيبي شوف ربي ان شاء الله. ان شاء الله. وبالك زعما كي تكوني تماك في l'entretien زعما يبداو يهضروا معاك بلغه واحدة اخرى ولا يهضروا معاك en anglais باش يكومبليكسيوك. Non ما تدخليش في لعبهم. Démarrer بيبيشك تهضر بزاف يا ربي، تهضر بزاف démarrer راح الحال عليا démarrer. حباجه حباجه يا ربي يا ربي، هذا كاع على جالك، هذا كاع على جالك. وكيفاش دوك ندير انايا؟ راح الحال عليا راح الحال. بانيكيش بعقلك، ريحي respirer، دوك نعيط dépannage يجي يدينا ونروحو. Dépannage؟ انا ما سناش dépannage، دوك نروح نشوف كاش طاكسيات ولا. لا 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 مرتي ما تسناش طاكسي، انا نديك dépannage بيبيشا قبلتي ولا ريحي هنا. ما نقدرش، راح الحال على l'entretien تاعي. ريحي دوك يجي dépannage بالعقل. ما نسناش dépannage نروح. ما كاش طاكسيات اليوم déjà c'est la grève، y a pas taxi. ما قريتيش journal الصباح؟ لا لا ما قريتش. اضراب تاع الطاكسيات وين تروحي؟ خليني هاي الكذاب، هاي لك الطاكسي اللي كتفرق، خليني. اي ولا معليش خلي روحي في الاخر في الاخر. لا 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 طلقني. طاكسي. ايه هي ضرب ساعة 10 ملايين. اي اي Welcome. مرحبا بك. You're a little bit late. It's a negative point. Yeah, I know. I'm so sorry. على بالك problème تاع les taxis وكلش، لا غالب جيت à pied، لا غالب. There is no لا غالب with punctuality. Anyway, what are your ambitions? واش هم the ambitions ديالك when you will work with us؟ كي تولي تخدمي compagnie ديالنا. Les ambitions ديالي c'est big، كبار كبار بزاف، وراني حابة نزيد plus لهاد الشركة. Sorry 1 minute please. Okay Please. Everything is okay? It's okay. Okay. So now I really about ال experience، الخبرة ديالك في الخدمة and the speciality. Spécialité، my spécialité في marketing، البيع، شراء، you know. Why are you dancing? Tic. Ah, tic تاعي. Tic tac. Tic tac. Like to dance. نحب نشطح. Ah, Oriental dance. Yeah. Ah, yeah. Like Shakira. Sorry. 1 minute. Okay, 2 minutes. 2 minutes. Thank you. Thank you. يا ربي، sorry. I'm so sorry. والله اسمح لي. كيما كنت نقول لك، expérience تاعي كبيرة كبيرة. Please, 1 minute. 1 minute. Okay. يا ربي، ايش بيها؟ Next. يا يما يا يما كرشي، يا يما كرشي، يا يما كرشي، اليوم نموت، اليوم راني رايحة نموت. ما كفانيش الوقت ما نحي حوايجي. يا يما، واش راح نقول لمريم صاحبتي؟ يما لا تبهديله، واش راح نقول انايا ملي رحت l'entretien داخله خرجت توالات. يما كرشي. لا بيبيشا، شوفي فيا. شنو؟ تاكليش فيها روز باش هكا تبلوكي كرشك، parce que راهي rapide بسلامتها. يعطيك غمه ان شاء الله. انا نزيد ندي حاجة من يدك، انا نزيد ناكل حاجة من يدك. قولي واش درت لي في هذاك ال jus تاع الصباح، قولي واش درت فيه. يا واحد الخداع، حبيت تقتلني، قول. لا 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 لا، ما درت لك والو انا. يا يما يا يما كرشي، حنموت كرشي حنموت. هذا هو الطمع، 10 ملايين في الشهر. 19 01 deuxième. Je vous demande votre justification تاع المسيد. Deuxième يا مش dixième. Deuxième، 1 2 و 10 كيف كيف، و 3 وحده. Deuxième. Et action. C'est bon. 19 01 troisième. Troisième. هذا كيريح باش راك شغل روبورتاج تاع الهند. كاين نبدل هكا ونشوف فيك. شغل روبورتاج على الادان. Déjà ما شغل في التلفزيون. اي والله العظيم غير كان تجيب plan من نحكم. En Inde on peut vivre avec des poissons. المهم صح مرتك تخلص اكثر منك، هاي تريح منا نقصر شوية. بسم الله. شوف، انت عندك un complexe touristique، صح؟ وانت؟ انا راني عباك شنو نحط من عندها. انت بعتها تقول فيها روحي رديتي. Action. بيبيشا. ايوا حتى يما مخلع. بالعقل، لا كليتي les piles ولا؟ Okay. Next. يا يما. 19 06 première deuxième classe et action. Welcome. مرحبا بك. You are a little bit late. معليش. 1 minute. هي 10. You know. I know. 1 minute please. Oh, again. What's wrong with her toilet? خبرة كبيرة في Okay, next. You're my river running high, run deep, run high, never break like I break mine. Oh, my river run high. قدم هذا البرنامج برعاية بنت ولد، برنامج جميل قدم لكم برعاية دوف. صامصة العزيزة فرينة ماما، أنا وعائلتي عمرنا ما نستغناو على ماما. شحال عزيزة يا ماما.